لقيت لك حل. والله. سويت هسه انت؟ امشي، راح اخذك اشتري لك كيبل اصلي. لا. ايش بيك؟ تشتري لي، ما اريد. كيبل اصلي وضمان سنه. قطعوا الكيبل مال شاحنة والموبايل راح يطفى شاحن، اريد شاحنة وبيها ضمان. وصلت هاي الشاحنه، ضمان سنتين. مو شهر وتعطل عندي. سنتين ضمان، ترجع هنا الوميض الذهبي يبدلوا لك اياها. وعندي مشكلة بالسياره. شنو هي مشكلتك؟ كيبل واحد وجايك ساعة احول، صايرة هوسه الكيبلات. يمي هذا الكيبل رباعي يحل لك مشاكل الايفون وال Type C بنفس الكيبل، واي AirPod يخطر على بالك موجود يمنا، حتى هذا اللي ترد الخلف الاذن. اكثر مشكلة اواجهها يخلص تليفوني شحن اصور. وصلت. إياها. وصلت بحر مال باورات عندي من هنا لهناك. اريد اقوى power، ما علي بالبحر. تعال، هذا ال power راح يحل لك كل مشاكلك من شلون؟ وميض الذهب، شركة ويكوم، ضمان سنة كاملة وثلاث منافذ بي للشحن Type C واثنين USB. اريد عرض لي والمتابعين. تدلل انت ومتابعينك، هذني السماعة والساعة اللي تفتح استديو وضمان سنه، اثنيناتهم ب 50,000. احنا وميض الذهب بشارع الربيعي مقابل ماستر مجمع الشاعر. هنا راح يكون البيع المباشر، تدخل للقيصريه يجيك درج، اول ما تصعد الدرج راح تلقى معرض وميض الذهب على يدك اليسرى.